الدري اللي كيضحك على بنت الناس وتيقول انا ما تزوجش بوحده كنت معاها، غادي نقول لك غادي تزوج بوحده كان غيرك معاها. الرجولة انك تفكر العرض ديالك قبل ما تفلى على بنت الناس، تفكر بالله ان عندها اب وغادي تولي اب، وان عندها اخ وان لك اخت. ما تفلاش على وحده تقوس ظهر باها التماره باش يكبرها وتهدم انت كاع داكشي اللي بناه. حتى انت غادي يجي وقت تبني ويريب لك واحد كلشي. كما تدين تدان، فاتقوا يوما ترجعون فيه الى الله. واش ترضى هادشي لاختك؟ واش ترضى هادشي لامك؟ والله ما ترضاها ليهم. علاش كترضاها لبنات الناس؟ الا كتفتخر بهادشي اللي كدير انت بهاد الطريقة راك ما واعرش. هذه اسهل حاجة تقدر دير. الصعيب فين كاين؟ هي ملي تقرب من الله سبحانه وتعالى وتحاول تبعد على الحرام. كتلقى شي وحدين كيفتخروا قدام صحابهم بعدد النمار اللي عندهم، مسكين كلشي مقيد، ما يلفظ من قول الا لديه رقيب عتيد. والله حتى غتوقف بين يدي الله، والله حتى غادي تسال على كل كبيرة وصغيره. افعل ما شئت فإن الله سبحانه وتعالى حي لا يموت. نصيحة كأخ كيبغي لك الخير، بعد على النساء في الحرام قدر ما استطعت. النجاح ديالك في خطر إلا تبعتي هاد الطريق، النهاية ديالها باينة واللي هي الخسارة. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: اتقوا الدنيا واتقوا النساء. اللهم لا تجعلنا من المتكبرين. شارك الخير باش نفع به الغير. والسلام عليكم ورحمة الله.